Je me présente, je suis président de chapter EAS C3E Unicartage. مرحبا بكم وباش نبداو ان شاء الله نحكيو على السبيساليتي اللي قلنا عليهم انفوترونيك وبعديك جيني اندستريال انفورماتيك وميكاترونيك. قاعدين نستناو في لي زانفيتي نتاعنا باش يحضروا بحذانا. دوكو ان شاء الله معناتها تاخذوا فكره باهيه على السبيساليتي وتعرفوا الشوا نتاعكم من بعد، وان شاء الله تكون لكم حاجه بلوس. سينو باش نبداو ان شاء الله باش تجي معنا مدام ايمان كمون ريبريزونتونت تاع ليكول باش تحكي شويه على ليكول وتعطيكم فكره صغيره، وبعديك باش نبداو مع اسماء دريدي إليف انجينيور انفوترونيك وتقرا دوزيام اني بريزيدونت اكس بريزيدونت تاع انكتس يونيكارتاج، وان شاء الله تاخذوا فكره باهيه. نعرف الوقت هذا صعيب برشا تاع تبيع عمناول كنت في الوقت هذا معناتها هو بريسك عدينا عمناول في الوقت هذا الكونكور، وكان صعيب على الاخر معناتها لورينتاسيون كل واحد يعطيك راي من بلاصه، وكل مره تسمع حاجه من هكا ومن هكا فرد سبيساليتي. دونك ان شاء الله اليوم باش تتنحى الفكره الفلو هذيا وموا على ليني كارتاج معناتها تاخذ فكره بالكدا. ومرحبا بكم بحذانا. بالطبيعه بعد كل السبيساليتي باش نحكيو عنها ريبريك كيستيون ريبونس. اللي عنده اي كيستيون اي حاجه ينجم يتفضل. جوست اللي عنده معناتها يحب يسال سؤال فوكال يعمل بلس 1 في الشات، اللي عنده سؤال هكاك باش يكتبوا ميساج يعمل ميساج تكستويل ونحن تنقول عليه الانفيتي. وفوز êtes les bienvenus. اسمع معنا. اي خليفه معاكم. صباح الخير الناس الكل. صباح الخير. عيدكم مبروك بالمخر شويه. ما عيدكم مبروك. علينا وعليك. الحمد لله. كما قال خليفه بالحق البريود هذه صعيبه شويه، وعرفت تسمع معناتها هكا ديزافي من عند العبيد الكل وانت ماكش عارف روحك معناتها شنو تحب وشنو معناتها الدومين اللي تحب تكمل فيه. في بالي معنا مدام ايمان كمون باش تبدا هي، ومن بعد نبدا نفسر لكم شويه على الانفوترونيك، ولا تحبوا نبدا ايه؟ هاي هي مدام كمون. باش تستنى شويه برك. Ok. Bonjour. Bonjour à tous. Bonjour. Bonjour madame. Bonjour madame. C'est madame Benatala. Donc je voulais juste vous dire que je suis connectée avec vous. D'accord, merci madame. Merci madame. Plaisir. Et que comme prévu, au fait, j'ai préparé une présentation sur la mécatronique. Je peux intervenir sur la mécatronique, vous me dites. Quand est-ce que je interviens? On attend Madame Kamoun. D'accord, madame. D'accord, merci madame. Avec plaisir, marhaba. كما قلت يا جماعه جوست قاعدين نستناو في الريبريزونتونت نتاع ليكول مدام ايمان كمون باش تحكي شويه وتعطيكم فكره وانيسياسيون على ليكول يونيكارتاج. جوست نستناو شويه وهي باش تكون بحذانا. سينو ولا باش نحكي شويه انا على ليكول مادام جات مدام ايمان. دونك Bonjour Khalifa. Bonjour madame. Bonjour Imen. Bonjour. Bonjour Odette. Bonjour. Bonjour à tous. Ça va? Bonjour madame. Oui, très bien. Écoutez, donc مرحبا بكم الناس الكل. Merci pour l'invitation. Merci au club B3E pour l'invitation. Merci à vous. Et pour cette belle initiative. باش نعرفوا بالl'école نتاعنا. Voilà, deux mots pour ceux qui ne nous connaissent pas. Donc l'école nationale d'ingénieurs de Carthage
C'est une école d'ingénieurs assez jeune. Donc, elle a été créée en 2002. Donc, l'essentiel en fait de notre formation, c'est la formation ingénieur. Donc, nous avons 4 spécialités à proposer. Notamment la spécialité informatique, la spécialité mécatronique, génie des systèmes industriels et logistiques, et récemment, donc depuis 2 ans, la génie des systèmes infotroniques. Voilà, donc aussi, nous avons des masters de recherche, nous avons une unité de recherche en génie électrique. Voilà, et nous avons aussi, donc nous allons fêter notre 20 ans, l'école va fêter ses 20 ans, donc on a plein de projets en cours, et donc on aimerait voilà, que les nouveaux soient acteurs dans cette nouvelle dynamique et dans l'exécution de tous ces projets-là. Voilà. Merci madame. توا نمشيو اسماء معنا. هاي خليفة معكم. تفضل. يعيشك ميرسي بوكو. سامح لي بالله اسماء بارك جوست للعباد اللي كيف دخلت توا. اسماء étudiante ou élève ingénieur deuxième année infotronique واكس بريزيدونت اناكتس، واليوم باش تحكي لكم معناها على السبيسياليتي الكترونيك وان شاء الله تاخذوا افاده. vas-y اسمها. Merci Khalifa ou merci le club E3O Unicartage IAS Chapter. L'infotronique, comme son nom l'indique, infotronique, c'est informatique et électronique. Donc, elle combine ces 2 domaines. C'est une nouvelle branche, il y a 2 ans, en 2019. Elle a compté أول promotion إن شاء الله نتاع l'infotronique عن جاي. Donc, هي à la base elle forme des ingénieurs اللي يكون عندهم des compétences en software ou hardware à la fois. Donc, ils maîtrisent tout ce qui est soft et tout ce qui est hard. أنا كيفاش عملت infotronique باش نحكي على l'expérience personnelle نتاعي. كيما الناس الكل مشيت للفورم d'orientation في الينيت. دونك وقفت قدام ستاند تاع لينيكارتاج. في بالي كنت باش نعمل ميكاترونيك، مي من بعد قعدت نحكي معاهم وكل ما شيء عطاوني كيف ما الناس الكل كالفلاير وكل واحد قريتها في الدار. عجبتني لافوترونيك على الاخر، حسيتها حاجه انتريسونت على الاخر. دونك مشيت نلوش في جوجل. كي بديت نلوش في جوجل ما لقيتش حتى حاجه معناتها على لافوترونيك، لقيت كان جوست فما معناتها école d'ingénieur في ديجون تقري زاد انفوترونيك. دونك دخلت قعدت نبربش نشوف شنو معناتها الانفوترونيك، شنو معناها سيستم امباركي، ما كان عندي حتى فكره على حتى شيء. ومن بعد عجبتني على الاخر. دونك سيتي معناتها باغ شوا، سيتي با باغ هازار معناتها اني حطيتها والكل. وكي زدت قريتها زدت معناتها جو سوي كونفانكو بها على الاخر. باهي l'infotronique كما قلت معناتها c'est une nouvelle branche. كيفاش نقراوها وشنو نقراو وشنو فيه le plan d'études. بالنسبه للبروميير اني قرينا معناتها 30 كومان الناس الكل نقراو معناتها فرد حاجه، حتى سنه لما حنا نقرا فرد حاجه خاطر تحل سبيسياليتي واحده. دونك قرينا دي موديول en électronique, des modules en informatique, قرينا زاد électrique وقرينا automatisme. Donc, la première année, c'était حاجة basique, الناس الكل كيف كيف. من بعد في la deuxième année, فما 3 spécialités. أول spécialité هي microsystème et système embarqué، اللي هي معناتها spécialité نتاعي ونتاع صحابي معناتها اللي promotion الأولى. وفما la deuxième spécialité اللي هي l'automatisme. وفما une troisième spécialité اللي هي les énergies renouvelables. دونك احنا قرينا سيستم امباركي، نجم نحكي لكم شويه على السيستم امباركي.
Donc, في الدeuxième année, كيف forma des modules de spécialité, module informatique et module électronique. Donc, اللي يفرق بين السبيسياليتي هو كالموديول دو سبيسياليتي هذاك هنا. وفي كل سمستر من كل عام حتى في البروميير اني عندنا دي بروجي نخدموهم اللي يكونوا معناتها تتعلم فيهم حاجات جديده، على خاطر لي بروجي اللي باش تخدمهم ما همش معناتها حاجه انت قاريها ديجا. دونك منه يعلمك معناتها لوتو فورماسيون، كيفاش تلوج على الانفورماسيون، كيفاش تتعلم حاجه جديده وحدك، كيفاش تخدم ان بروجي. من بعد بار لا سويت تبدا عندك معناتها سوتنونس، كيفاش معناتها تخدم الرابور نتاعك، يتعلمك ترافاي اون ايكيب، كيفاش معناتها تبريزونتي الخدمه نتاعك ومعناتها وتكون كونفانكون وتفسر معناتها لي زيدي اللي عندك وكل. دونك لي دو بروجي اللي خدمناهم في السمستر الاولى بالكل في البروميير اني سيتي خدمنا معناتها اون كارت الكترونيك في اللابو سي او نتاع لي كارتاج. عملنا كونسيبسيون نتاع اون كارت الكترونيك. لو دوزيام بروجي خدمنا فيه لا محمد رسول الله، خدمنا ديفلوبمون نتاع انترفاس جرافيك جي يو اي بالبيتون والكيوتي والكل حاسيل. وزاد خدمنا معناتها ان بروجي في الالكترونيك وقتها دي سوجي مختلفين. معناتها عملنا خليت سوجي نتاع موديول دوموتيك بور ميزون، هذا في البروميير اني. في الدوزيام اني زاد كيف معناتها عندنا لي بروجي زاد في كل سيمستر عندك دو بروجي. خدمنا ان بروجي اون انفورماتيك كوانتيك اي ان بروجي اون الكترونيك، خدمنا على فلتر اكتيف وقت. وفي الدوزيام سيمستر عندنا لو بي اف ا. لو بي اف ا هو opportunité لبرشا عباد باش تخدم حاجه معناتها هي تحبها والكل. احنا في البي اف ا نتاع السنه بريسك معناتها جماعه كلاسي كل وحتى انا معناتها كل واحد فينا اختار ان دومين معناتها اللي هو معناتها انتريسي فيه ويحب يخدم فيه. برشا خدموا تو سكي داتا ساينس، انتليجنس ارتيفيسيال، ماشين ليرنينغ، الحاجات هذوك. انا اخترت نخدم معناتها ان بروجي في الانفورماتيك كونتيك على خاطر كي قريتها عجبتني على الاخر وحبيت نكمل فيها والكل. دونك تعديت بالكدا بالحق. البي اف ا opportunité كبيره معناتها باش تتعلم حاجات جديده، معناتها تنجم تكون حاجات ما ماكش قاريهم تتعلمهم جدد، تتعلم كيفاش تعمل ريشيرش، كيفاش تلوج، كيفاش تعمل بيبليوغرافي نتاعك. دونك بالحق انا بيان بروفيتي من الحكايه هذيك. دونك فوالا دوزيام اني كملت، توا باش ندخل في تخوازيام اني فيها كاين معناتها ان موديول دو سبيسياليتي. دونك نقراو كاين لي سبيسياليتي نتاعنا ماهيش كيف معناتها في لي 3 سبيسياليتي. فوالا هذا غروسو مودو شنو عندي على الانفوترونيك. دونك حكيت من الاكسبيريونس بيرسونيل نتاعي. كان فما دي كيستيون اخرين نجم معناتها نجاوب عليهم وزيد نفسر اكثر، بالكش ما نجمتش نحكي كل شيء معناها. ميرسي بوكو بور فوتر اتونسيون. عايشك. ميرسي اسماء. ميرسي اسماء. باي ذا واي انا اسماء عملي ولا كي نجحت في الكونكور مشيت نعمل روتاسيون، هي اول واحده سالتها على فوترونيك ووسعت بالها معايا برشا. والحق السبيسياليتي هذه حاجه ياسر انتريسونت، وكما قالت اسماء فوالا اسوسياسيون ما بين الانفورماتيك والالكترونيك. دونك اي واحد عنده كيستيون ولا عنده كيستيون نجم يكتب على الشات، ولا كان يحب يسال كيستيون فوكال يعمل +1 ونعطيوه اوتوريزاسيون باش يحكي. سينون باش تسال مدام ايمان كمون. مدام ايمان كيفاش جاتكم ليدي معناها نتاع جيني انفوترونيك؟ خاطر السبيسياليتي هذه موجوده كان في ليني كارتاج، مش موجوده في حتى ايكول اخرى. دونك كي تقدر تجاوبنا مدام. مدام ايمان معنا؟ نتصور عندها بروبليم تاع كونيكسيون خليفة، نرجع لها نقول. يظهر لي هكاك. سينو مدام هدى حليت الميكرو، تحب تجاوبنا انت؟
Oui, par rapport à l'infotronique. Oui. Alors, très sincèrement, l'idée est venue avec la forte collaboration qu'on a avec l'industrie. Donc, Asma, elle a bien parlé de ça. Elle a bien, je pense, exprimé ou expliqué, décrit le contenu. وأول حاجة قالت اللي هو راهو on allie l'informatique à l'électronique. انتوما تعرفوا اللي في أكثر في les écoles فما le génie informatique وفما le génie électrique اللي يتقرا فيه برشا l'électronique. On n'a pas beaucoup de génie électronique à proprement dit في تونس. هو موجود البرا. لكن بحكم انه في الميكاترونيك ما خدمنا برشا وفي الانفورماتيك خدمنا برشا مع les entreprises, on a beaucoup collaboré. Si on prend les informaticiens à part, ils maîtrisent le côté développement informatique, ils maîtrisent les softs, mais ils ne maîtrisent pas les systèmes. Au le génie électrique, ils sont très très forts en système, mais de point de vue développement informatique, quand vous allez associer un soft ou une application informatique à un système, يقعدوا ناقصين شويه في الديفلوبمون informatique. Donc, vous avez les deux composantes, vous avez deux départements qui sont très forts, ils sont bien implémentés. Le produit Enicartage, il devient de plus en plus connu et de plus en plus demandé par l'industrie. Les compétences comme le col, l'informatique ou le génie électrique, ou retourne dans une spécialité qui allie les deux. Résultat, mais le mécatronique rajna un peu le côté mécanique. Je vais avoir l'occasion de chercher le mécatronique. Rajna le côté mécanique ou zedna qawina le côté informatique. C'est comme ça qu'est venue l'initiative. Ou zid haja okhra. Le staff enseignant et le staff de la direction est toujours en veille. Je m'attends en veille. Maneta qadin dima ana des contacts avec l'étranger. On tabou. On a une cellule اللي ديما تبعوا في direction des études ديما نتبعوا شنو هو الحاجات الجدد اللي قاعدين يخرجوا في العالم. La veille, ce qu'on appelle la veille, VEI2LE, c'est le fait d'être toujours au courant de ce qui se passe, maîtriser ce qui se passe et être à niveau. مش نستناو حتى الانفوترونيك تعوم في العالم من بعد نقولوا اي والله وقايت باش نعملوها. هاك اسمع, elle a bien décrit le fait اني ما لقاتش عليها برشا حتى في فرنسا. Il n'y a pas beaucoup d'écoles ولا حتى في العالم. معناتها c'est une nouvelle spécialité وحابين نكونوا احنا على باش. ما نستناوش حتى يفوتوا علينا برشا اعوام. Ou de toute façon, il faut aussi, on a lu la confiance en nous, on a beaucoup de compétences, et pourquoi pas les compétences de l'OMA, ou les deux départements de l'école, pour gérer une nouvelle spécialité. Il n'y a plus de mur entre les départements et les spécialités. Les spécialités, et les choses sont devenues de plus en plus pointues, de plus en plus complexes dans le monde industriel, dans le monde du développement, de l'innovation. Et donc, on a toujours besoin d'allier, une alliance, une spécialité et une autre spécialité pour créer de nouvelles spécialités, pour répondre aux nouveaux besoins actuels de l'industrie, voilà, du monde de la recherche, ou elle a de nouveaux besoins. Rien qu'une pandémie, on développe plus que ce que le monde aujourd'hui a développé. Donc, j'ai l'initiative de l'infotronique. Je pense que j'espère du moins avoir répondu à votre question. اي ميرسي مدام. ديجا لانفوترونيك في تونس ما هي موجوده كان في لينيكارتاج، وكما قلت لكم اسمع بكري معناها راهي سبيسياليتي جديده، خاطر حتى انا عملناو في لورينتاسيون خممت فيها على الاخر، خاطر تو سامبلومون البلان داكسيون ريش على الاخر وتحسوا ابديتد على الاخر. ديجا عملوا طلع على البلان داكسيون تلقاوه في السيت ويب نتاع لينيكارتاج،
Bon, sinon, نتعداو للأسئلة. فما هادي. Merci, Madame Hodé. Avec plaisir. وميرسي بوكو مدام هدى. Avec plaisir. مع العلم وأن au niveau du plan d'études et حتى زاد au niveau de la mise à jour des plans d'études, les plans d'études dans une formation d'ingénieur, تتعمل tous les 3 ans. Tous les 3 ans, on est amené à revoir le plan d'études. دخلنا معنا شراكة من l'industrie اللي هي l'entreprise صوفيا اللي هي داير موجودة زادة في الشرقية واللي هي نخدموا معاها برشا واللي هي خذات معنا beaucoup de projets وكي نعملوا معناتها des conseils de direction ولا des conseils معناتها scientifiques ندخلوا معنا les industriels باش يزيدوا يعطيونا أكثر فكرة على وين ماشية سبيسياليتي وين ماشيين les besoins des industriels باش احنا نولموا on essaie toujours d'adapter le contenu de la formation aux besoins de l'industrie. شو معناتها aux besoins de l'industrie معناتها باش نخرجوا un ingénieur le plus apte à répondre aux nouveaux produits اللي لازمهم يخرجوا sur le marché. Donc ça c'est aussi une chose importante. En attendant, Monsieur Nouri, نبداو نجاوبوا على الأسئلة. Donc هدي حديث بلس 1 تحب تسأل؟ Voilà. أول حاجة merci Asma, merci Madame Moudé. Vraiment, يعطيكم الصحة حكيتوا comme il faut على la spécialité. Où j'ai bien aimé l'aspect pratique اللي حكيت عليه أسما إنهم يخدموا des cartes électroniques وكل خاطر c'est très important. Sinon نحب نقول أسما كان تحكي لنا أكثر على les spécialités اللي موجودين في 3e année. باهي هادي ميرسي. ان فيت هو السبيسياليتي ناخذوها من الدوزيام اني مش من التروازيام اني وفي الدوزيام اني كيما قلت شكون يسمع فيه تسمع فيه مسيو عظيمة صباح أخير خالد. مسيو اسمع فيك. أهلا وسهلا. من بكري في بالي ما تسمعوش فيه نسمع فيكم من بكري سمعت الانترفونسيون تاع مدام هدى وللياسر نحيوها خاطر ياسر ما ريتهاش وسمعت صوتها يعيشك وصافي بليزير نسمعوك اليوم يعيشك وين استحساك يا هدى والله الحمد لله يا ربي هنا هاي الحمد لله والله تلمو معناها اول حاجه تو الموند السلام عليكم وربي يوفقهم وكل ان شاء الله تكونوا في خير الناس كل الاولاد والعائلات كل شيء ان شاء الله ربي و دخلت براتيكمون سمعت مدام هدى من الاول براتيكمون لا ماجوريتي نتاع الانترفونسيون تاعها معنا فريمون elle a bien présenté l'infotronique, elle a bien vraiment fait le promotion pour notre unique spécialité au niveau de tissu industriel, qui soit au niveau national et vraiment c'est le rayonnement de notre école d'avoir une spécialité en ingénierie, ingénieur uniquement au niveau de Tunisie et vraiment ça a le mérite pour notre école, pour notre enseignant et les staffs administratifs et techniques pour notre école. Vraiment, معنا فرحانين ياسر بها الفورماسيون فرحانين بالتلامذة اللي جونا فريمون باش يكونوا أكثر أحسن بحول العام الجاي يتخرجوا باش يكونوا أحسن سفراء للفورماسيون هذه وفعلا كما قالت مدام هدى البلان دوتود il est d'actualité à chaque fois où il y a la nouveauté on s'adapte avec des nouveautés qui soient dans l'aspect infotronique, dans l'aspect hard ou l'aspect soft de système technologique. Et vraiment nous avons conçu un plan d'études vraiment très flexible et s'oriente pratiquement on peut avoir chaque année de nouveautés qu'on peut l'intégrer au niveau de notre formation avec les souplesse interne de notre plan d'études. Ben, on répond, si je vais prendre la question, je vais enchaîner avec Madame Houda et la question proposée au niveau de différentes spécialités au niveau de cette formation. Donc,
la spécialité de l'infotronique, elle est formée pratiquement de 3 spécialités. On prend les spécialités à partir de deuxième année. Donc, vous connaissez que la formation d'ingénieur contient 5 semestres. 2 semestres pour la première année. Donc, ces 2 semestres sont de tronc commun. Et après, en deuxième année et troisième année, on commence les spécialités. Bon, les spécialités de l'infotronique, c'est pratiquement qui représente les activités industrielles, qu'elles soient à l'échelle nationale ou internationale. Donc, vous remarquez, il y a les spécialités. La première spécialité au choix, c'est-à-dire système embarqué et microsystème et système embarqué. Vraiment, c'est la technologie d'actualité qui représente la high technologie de pointe, c'est l'embarqué. Deuxième spécialité, la spécialité c'est automatisation et métrologie, donc métrologie et automatisation des systèmes. Et la troisième spécialité c'est système l'énergie renouvelable. Pourquoi ces 3 spécialités? Vous remarquez, dès le départ, on dit qu'il n'y a pas de lien, mais entre ces 3 spécialités, il y a un fil conducteur, c'est la notion de système. Donc, nous avons le système actuel, quel que soit le domaine de spécialité, quelle que soit l'activité de l'industrie. Donc, si on a fait les feedbacks, au niveau de le PFE, qu'il soit le PFE réalisé au niveau de notre école, nous avons remarqué que il s'articule ces 3 spécialités. Il y a les high technologies, les systèmes embarqués industriels. Il est très recommandé au niveau de technologie, de télécom, de technologie de robotique à ce niveau. Donc ça, pour les systèmes embarqués. Deuxième partie, il y a l'automatisation. Lorsqu'on parle de l'industrie, il y a l'aspect automatisation. Et l'aspect automatisation dans l'industrie actuelle et moderne, il s'articule, c'est pas l'automatisation classique, il y a des automates, des éléments. Non, il y a les automatisations se basent à carte électronique, l'automatisation se base sur les automates, les semences, ces éléments. Il y a l'automatisation se base sur le robotique. Pratiquement, si vous connaissez bien, ce qu'on appelle l'industrie Lean ou l'industrie 4.0, ce sont 2 industries de l'actualité. Si vous mettez les mots-clés industrie 4.0 ou l'industrie Lean, donc vous remarquez que la chaîne de production au niveau de l'automatisation actuelle, il est composé de chaînes à base robotique. Il y a l'approche robotique, il y a l'approche électronique, les cartes à puce, les cartes de commande, il y a l'approche systématique qui se base sur les automates industriels. Ça s'appelle donc toutes les spécialités de domaine automatisation et métrologie, il contient ces 3 technologies de l'automatisation qu'ils se trouvent dans l'industrie. Maintenant, si on trouve l'industrie nationale ou l'industrie internationale, l'automatisation il se base sur ces 3 techniques. Les 3 techniques اللي هم كلهم باش يكونوا في الفورماسيون نتاع الجماعه اللي باش ياخذوا سبيسياليتي automatisation et métrologie industrielle. Troisième spécialité, l'énergie renouvelable. Vous remarquez, c'est l'énergie renouvelable, peut-être Madame Houda زيد شوي. L'énergie renouvelable, l'actualité نتاع المشاكل نتاع العالم الكل ولي ريشيرش سيانتيفيك الكل وكل شيء معناه il se base على الانرجي. ديجا معناه الناس كل والعالم مشكلته هو كيفاش لي سيستيم اوبتيميز دي سيستيم دينرجي وسورس دينرجي. معناه كي سوا لي سورس معناه كلاسيك ولا لي سورس لي نوفيل سورس الانرجي رونوفلابل. دونك لي سورس هذوما باش تكون اوبتيميزي راهو يلزم الكومبوزونت فيه كومبوزونت انفورماتيك. معناها اللي ما عادش عندنا نعرفوا لي سيستيم الكتريك هنا موتور وهذا ولات سيستيم كامل وفما سيستيم دي ريزو. دونك تقولوا ريزو يعني عندنا سيرتينمون il y a la partie réseau, que ce soit réseau de sens électrique ou le réseau de sens en informatique. Donc ما نجموش ان انجينيور يخدم في الانرجي رونوفلابل عنده كان لابروش تكنيك اكتويل. لا، يلزم عنده لابروش
l'approche نتاع الكونيسونس technique c'est la production de l'énergie et بعتلي l'approche comment l'optimisation en utilisant certainement l'outil informatique et les logiciels très sophistiqués, les logiciels en informatique appliquer les systèmes renouvelables ريت ولا عندنا l'ingénieur نرجع نفس الكلمه اللي قالتها مدام هدى راه نحبوا لي سيستيم ان فوترونيك نحبوا نعملوا ان انجينيور كومبلي يعرف الشين معناها كل سوا تيب دو سيستيم تو احنا قلنا لي سيستيم معروفين انترناسيونال في التيسو في توسي ناسيونال ولا انترناسيونال فيه يا اما لي سيستيم تاع الاوتوماتيزاسيون يا اما فيه l'énergie renouvelable يا اما فيه لي سيستيم كي سارتيكول سير لي هاي تكنولوجي اللي هو لي سيستيم امباركي قيسوا معناها من الموبيل للتليكوم للي بورتابل للي زيدي بون كل ما هو لي روبوتيك كل ما هو لي سيستيم امباركي دونك هم الوقت نجي نعمل فيدباك على كل شيء نلقى لي سيستيم الموجودين في العالم في الاندستري هما سورت ارتيكول لي 3 على لي 3 سبيسياليتي وكل سيستيم عملنا كل سبيسياليتي فيه les outils nécessaires au niveau de hard et au niveau de soft et comme ça pour un ingénieur en informatique راه باش يكون كومبلي بيكون فورماسيون تاع ياخذ السيستم من الزيرو حتى للفان تاع معناها ياخذ السيستم كامل من البارتي هارد حتى للبارتي سوفت اي كوم سا كوم قالت مدام هدى الانجينيور اون انفورماتيك كان يعرف كان البارتي سوفت ما يعرفش البارتي هارد والingénieur en génie électrique et électronique, il est connaisseur en partie hard, mais il n'est pas vraiment doué au niveau de la partie soft. Notre formation en génie informatique, il forme un ingénieur qui prend le système de من الأول حتى للآخر من partie soft حتى للبارتي hard ويعرف الماتريس تو شا. شنو هما خاطر على سميناه هو السيستم هي سيستم جيني دو سيستم انفوترونيك. اللي ما بين لي 3 سبيسياليتي هي لا نوسيون دو سيستم. والسبيسياليتي الموجودين ثلاثه هما لي سيستيم اللي تلقوهم في الاندستري معناها كل انجينيور يتخرج ويمشي يعمل يكون في الاندستري لابد باش يتعرض يا اما في الدومين نتاع الانرجي يا اما في الدومين نتاع لومباركي يا اما في الدومين نتاع الاوتوماتيزاسيون والفورماسيون هذه avec les compétences des enseignants avec les relations avec les industriels comme vient de dire les conventions donc باش نخرج حاجات باهيه او نيفو دو لانفورماسيون. بالله يزيد جمله اخرى حاجه بركه باش نفهموا حاجه تري امبورطونت راهو وقت نقولوا راه سبيسياليتي اون انفورماتيك معناها لين سيستيم امباركي ولا اوتوماتيزاسيون اندستريال ولا اوتوماتيزاسيون انتيليجونت ولا لينرجي رونوفلابل راهو جيست هنا الفرق بيناتهم راهو جيست il y a une معناها approfondissement au niveau du système qu'on va l'appliquer au niveau du système اللي باش ناخذوه qu'on va appliquer les outils de hard et les outils de soft معناها احنا كل السيمستر نتاعنا فيها جينيرالمون 12 ماتير 13 ماتير فما 8 ماتير سامحوني 8 ماتير بتكون ترون كومان معناها في لي 3 سبيسياليتي معناها سبيسياليتي اي واحد ياخذ سبيسياليتي معناها ريت فما لي موديول اون انفورماتيك et les modules en électronique ce sont des modules de tronc commun معناها quelle que soit spécialité باش نقروا 8 ماتير مع بعضنا نفس الفورماسيون. وين تقع الديستينكسيون؟ تقع الديستينكسيون في 3 ولا 4 ماتير بار سيمستر معناها فينالمون حتى سيبوزون واحد تاخذ سيستم امباركي ولا خذ انرجي رونوفلابل وما خذش مثلا سيستم سي با ان بروبليم اون بي افوار اون بي récompenser ça par ce qu'on appelle si vous vous rappelez au niveau du plan d'études il y a les projets apprentissage par projet. خذوا من l'apprentissage par projet كنشوفوهم في البلان d'études هوكم يعطينا flexibilité au niveau de chaque spécialité pour renforcer des idées ou des fondements qui se trouvent actuellement ولا النجم نقص معناها حتى كان لي 3 سبيسياليتي متفقين لكن راهو فما 8 ماتير جينيرالمون انا متاكد منها 8 ماتير ما بين 8 و 9 معناها جينيرالمون كل سبيسياليتي فما quelques modules 4 modules maximum 4 modules qui s'articulent à système معناها سي طافي نورمال خاطر ما نجوش نعملوا في كل سبيسياليتي لي سيستيم كل نقروه من الانجينيور خاطر اون فيت نو اون فورم ليسبري دان انجينيور سي با معناها نعمل لكم فورماسيون ونكونوا في ليسبري دان انجينيور كيفاش تكون ان انجينيور
qui s'adapte quel que soit les types de systèmes. Mais في spécialité حتى كان فما spécialité راهو à l'intérieur de spécialité معناها في deuxième année ou troisième année il y a des modules surtout quand نشوفهم les modules en informatique et les modules en électronique ce sont باش تقروهم quelles que soient les spécialités. فما palier اخر ولا panier هي نتاع spécialité معناها on va renforcer les applications pour le système donné. معناها في الانرجي رينوبلابل معناها رانا باش نخدموا على ما هو برودكتيفيتي دو لينرجي وكومون كذا في الاوتوماتيزاسيون راه باش نحكوا شويه على الاوتوماتيزاسيون باش نزيدوا على الروبوتيك والاندستري في اللومباركي رانا باش نحكوا على حاجات تكنولوجيه اللي عندها اكثر في اللومباركي. معك علاش حتى وقت تخرجوا في الدبلوم مانيش نكتبوا معناها نقولوش انفوترونيك سبيسياليتي سيستم امباركي لا جيني دي سيستم انفوترونيك مي خاطر لا ماجوريتي نتاع لي ماتير براتيكمون باش تقروا نقولوا 80% نقولوا 80% quelles que soient les spécialités vous allez voir des modules en commun au niveau de l'informatique et des modules en commun au niveau de l'électronique. Ce qui distingue une spécialité à une autre هو l'approfondissement pour un système donné. ان شاء الله تكون فهمتوا شنو هو لي سبيسياليتي دونك معناها وكل سبيسياليتي راهو سي تري امبورطون عملنا ليكول مثلا في الانرجي رينوبلابل فما الكود دوبلوماسيون افيك انا حكيت لكم مدام هدى حكيتي هدى عليهم شويه الكود دوبلوماسيون لا معناها فريمون فما معناها انتم تصوروا ريتو سي لانفوترونيك جيني دو سيستيم انفوترونيك لي كود دوبلوماسيون وقت تشوف البلان دو فيو الناس قالوا رانا نحبوا الكود دوبلوماسيون في سبيسياليتي نتاع الانرجي رينوبلابل. توا علاش خاطر شوفوا فما حاجه خاطر سي لاكتواليتي خاطر راهو نيفو دو الانترناسيونال راهو لو بلوز امبورطون راه الانرجي ديجا فما حروب فما صراعات على السورس دينرجي. Donc, c'est très important, c'est une activité stratégique pour n'importe quelle nation, pour n'importe quel État. C'est comment on optimise, comment on produit l'énergie, comment on exploite, comment on distribue. هذا كل ما نجموش نعملوهم بالطريقة القديمة. لا, il faut intégrer les nouvelles technologies au niveau de cette problématique. Donc, كل spécialité pratiquement عندنا فيها الكودوبلوماسيون. فهمتني وان شاء الله فوالا سي كان فما حاجه نسيتها هدى قولي لي ولا سي بون سي فوزافي دوتر ميرسي مسيو خالد نوري على الانترفونسيون تاعك وميرسي على جيتوا معنا. فما دي كيستيون جوست باش نسالوكم نبدا بزوز كيستيونات معناها des conditions باش تافكت اون سبيسياليتي معينه ولا اسئلها نحمم عليه. جوست نعمل ليست تاع كيستيون قبل خاطر هذيك اخر كيستيون فما زوج كيستيون قبلهم. فما سؤال الاول جوست على التو تشوماج اسكو واحد بعد سبيسياليتي هذه يلقى خدمه والثانيه شنو هي الديفيرونس بين الجيني انفوترونيك وجيني دي تيليكومونيكاسيون امباركي. بعدين دي كونديسيون كيفاش تختار سبيسياليتي وفرق فوالا. مدام هدى عندك الكلمه ولا ناخذ انا؟ لا خذ الكلمه خالد كمل. خذ سؤالك الاول. اونشين مع لي سبيسياليتي ما يسالش. باهي اوكي راهو نبدا بالسؤال الثاني. السؤال الثاني قلت ما عندهم حتى شنو قلت مع الانفورمات تيليكومونيكاسيون امباركي. لا ما عندهاش علاقه لا ولا فما الانفورماتيك اندستريال زاد مسيو. لا صار نافوار هكا علاش السيستم انفوترونيك نتاعنا السيستم انفوترونيك لاهي انفورماتيك اندستريال ولاهي الكترونيك سيستم الكترونيك ولاهي انفورماتيك. دونك حنا هي سبيسياليتي انفوترونيك حتى لي موديل سار نافوار معناها ثانيا حتى كان تلقوا دي موديول اللي موجودين في السبيسياليتي اللي حكيتوا عليها وما في الانفورماتيك اندستريال ولا في التليكوم ما عندها حتى علاقه في هذا. فم بارتي معناها انا الانجينيور بيخرج اون انفورماتيك الانجينيور اون جيني سيستم انفوترونيك انا نعتبره انفورماتيسيان نعتبروه انفورماتيسيان خاطر عنده لي زوتي دو باز نتاع ان انفورماتيسيان دو بون كاليتي.
هذا خاطر البلان اللي يقرا فيه في الموديول اون انفورماتيك هو يقراه نتاع ان انفورماتيسيان معناه فريمون دو باز معناه ما يخافش على روحه اللي كابابل دو سو ريتروفي دون ان ولا دون ان انفيرونمون كي فريمون انفورماتيك بيرمون خاطر هو عنده لي زيليمون دو باز كيما قلنا لكم رانا اون فورم ليسبري دو لانجينيور معناها هو عنده ليسبري دو انجينيور اون انفورماتيك دونك اللي عنده لي باز عنده لي زوتي نيسيسير اللي خذاهم في الانفورماتيك اللي خذاهم في الفورماسيون باش يدور سي ان انفورماتيسيان اي او ميم طون نقول راهو سي ان انجينيور اون الكترونيك على خاطر عنده لي زوتي وين لافونتاج بارابور للسبيسياليتي نتاع اللي حكيتهم هذوما هو الميتريز نتاع السيستيم من الاول للاخر فهمتني ما ينجمش انا انفورماتيك اندستريال يقول لك لا انا نجم نعمل البارتي نتاعي نعمل هذه لوجيسيال ونعملها جي لوجيسيال ونجم نعملها تي ال ال ونجم نعملها البروغرام وجو سوي كابابل هذا كل حتى كان ينجم يعملها انيسياتيف بيرسونيل مي احنا الانجينيور نتاعنا الانجينيور اون جيني انفورماتيك هو انجينيور كي كابابل المو كلي نتاع الانجينيور نتاعنا هنا هو ياخذ السيستم من الاول للاخر من البارتي سوفت حتى البارتي هارد لا الانجينيور اون انفورماتيك ينجم الانجينيور اون انفورماتيك ينجم يعملها لا الانجينيور اون الكترونيك ينجم يعملها لا الانجينيور اون انفورماتيك اندستريال ينجم يعملها لا الانجينيور اون سيستم اون باركي بركه ينجم يعملها على خاطر باش سوريونت فير الالكترونيك il oublie la partie soft du système خاطر راهو الوقت الحالي في التكنولوجيا راهو احنا في الليكول نتاعنا معناها اون فيز با لو تيسي ناسيونال نحبوا احنا التلامذه نتاعنا اللي تخرجوا كي سوا اون ميكاترونيك ولا اون انفوترونيك راهو نحبوهم راهو احنا الكادر اونسانيون نتاعنا كل والاداره وكل شيء رانا ما عندناش تجاوزنا التيسي تجاوزنا الناسيونال نحبوا احنا الانجينيور نتاعنا وقت يجي ينجم يدخل في الانترناسيونال لي سوسيتي الكبار للبرا الخارج عنده لي زوتي باش يعمل كونفيرونس نتاعو وعنده لي زوتي باش ياخذ بلاصته حتى في لي سوسيتي انترناسيونال وعندنا التجارب اللي فاتت حتى في الميكاترونيك احنا البروموسيون باش نربط مع السؤال الثاني ستو دو شوماج نتاعنا احنا في الانفوترونيك راهو في الميكاترونيك في الديبارتمون نحكي لك معناها الميكاترونيك احنا نو سوم كلاسي سي او دي اذا كان مش غلط رانا عندنا عامين نكونوا في لومبلوابيليتي نتاع في الديبارتمون ميكاترونيك هذه الكاتريام اليشان ناسيونال معناها الكاتريام لومبلوابيليتي نتاعنا هكا ولا مدام هدى؟ وي صحيح نذكر لومبلوابيليتي نتاعنا انه سوم كلاسي كاتريام مش معناها كاتريام راهو نقول لك معناها نجم نقولوا معناها ابري مثلا نقولوا بوليتكنيك سيبكوم نقول نيت بعدين يجي نيكارتاج معناها اذا كان نقولوا لي زيكول كلاسيك مثلا بوليتكنيك اللي سيبكوم اللي نيت ابري تجي سيرتينمون لي نيكارتاج معناها في الكاتريام معناها لو تو الحمد لله ولا عندنا في النيكارتاج كي سوا في السبيسياليتي ميكاترونيك ولا اللي قبل هذه ولا السيستم اندستريال ولا انفورماتيك اللي جيني دونك ولا عندنا الريزو كبير اسمه ريزو لي زانجينيور ريزو مش معناها وقت تمشي انت في السوسيتي وتقدم الكونديداتور انت نيكارتاج هاي مرحبا بك راهو فما خذينا عندنا انجينيور ميكاترونيك ونو سون تري ساتيسفي بار لي ترافاي في بار نوتر انجينيور بار لي زيدي معناها انا او نيفو دي ليكول في لومبلوابيليتي معناها هذا الميكاترونيك فبالك وقت تكون لانفوترونيك اللي فريمون باش عندنا الوقت البروموسيون هذه اللي باش تخرج العام الجاي عندها المسؤوليه الكبيره ولكن متاكد هاي علاش احنا كان هدى كان تذكر فما سوسيتي في اول نوفمبر بالعكس يستحابوا طلبوا لنا اعطونا كتالوج نتاع البي اف او لجماعه الانفوترونيك فما 15 كروي مو جي تروفي 15 بوست بور ريكروتمون معناها ريكروتمون ابري البي اف او ديريكتومون قلنا لهم رانا للاسف الشديد راهي هذا الفورماسيون تاعنا راهي اون دوزيام اني ما يتخرجوا كان العام الجاي فهمتوا ولا جيتنا قلنا لهم راه للاسف الشديد راهو احنا الفورماسيون تاعنا في الدوزيام اني في التروازيام اني العام الجاي نخلوا الطلب نتاعكم صالح للعام الجاي هنا تاخذوه من البي اف او وما فهم باش يعملوا ريكروتمون تاع لي زيليمون فهمتوا
هذا تسمعوا فيها ولا ريزو ساعات يرجع معناها هذا بور اونشيني بريت احنا مازلنا في الديزيام اني وتجينا عروض باش البي اف او والبي اف او ابارتير دو بي اف او باش يقع ريكروتمون وهذا راهو مسؤوليه كبيره على الجماعه دو تروزيام اني باش يعطوا الانطباع الباهي في لي سوسيتي. احنا كاساتذه وكاداره معناها بما فيه من ستاف تكنيك ومديرين وكذا احنا عملنا العنانه ومش نعمل تو الكره ما زالت في العام الجاي في البروموسيون الاولى هذه والبروموسيون الثانيه اللي هم الحق والامانه كلهم باهيين وحنا فرحانين بهم وان شاء الله للجاي ان شاء الله اللي جايين يسمعوا فينا يكونوا على منوال لي دو بروموسيون وتنطلق الفورماسيون ونكونوا معناها ليني كارتاج اول مؤسسه معناها دخلت ان نوفيل سبيسياليتي في الانجينيوري في لو تيسي ناسيونال اي با الانترناسيونال سي تروف كالك مي وريماركي حتى كنت تلقوها لبرا الاسم تاع الانفوترونيك راهو الفيلوزوفي والاستراتيجيه نتاعها مختلفه تماما وما تنجم كان تكون بروبر نوتر ايكول بروبر نوتر فيزيون كي سوا الفيزيون نتاع لي ستاف اونسانيون واللي كاليتي نتاعهم ومعناها هذا معناها لومبلوابيليتي معناها انا ما عندي حتى شك بحول الله على حسب المعطيات اللي عندي باش تكون لومبلوابيليتي نتاعها براتيكمون كيما جماعه الانفورماتيك اي بارفوا تكون il dépasse هذه ما تخافوش من حيث لومبلوابيليتي. عندنا الثقه في تلاميذتنا عندنا ثقه في الكومبيتونس تعطيناهم عندنا ثقه في حتى الاشياء اللي كانت ناقصه عندهم من العام الاول الثاني الثالث ولوا فريمون ممتازين وما ينجم يكونوا كان يشرفونا ويكونوا هما ريزو. مش عارف السؤال الثالث شنو هو؟ جست قال الفرق بين الانفو اسكو فما فرق بينها وبين الانفو اندوس ديجا جاوبت عليه مش السؤال هذا انت دو كيستيون اخرين باش نقولوا فرد مره. فما بسام حسين قال اسكو معناتها لاسوسياسيون انتر دو سبيسياليتي كيما ميكاترونيك ولا انفوترونيك ايش بتعمل كونفوزيون في الاتيديون معناتها في الخدمه في البروجي في الستاج. السؤال الثاني اللي هو اسكو لوكول تعاوننا باش نلقاو دي ستاج في لي 3 زون ولا لوجه وحدنا ديما؟ انا باش نجاوبك على السؤال الاول نخلي هدى السؤال الثاني ونخلي هدى السؤال الاول ونخلي هدى كل كيما تحب كمل. انا حبيت نرجع شويه على التليكوم كان تسمحوا سؤال نتاع التليكوم راهو l'ingénieur qui يمشي في التليكوم راهو il va être plus spécialiste dans les techniques d'information et de communication concernant la communication par téléphone fixe ou par téléphone portable, par internet, par fibre optique. Yani, c'est très orienté vers les techniques de communication et les technologies de communication. Alors, télécom, c'est une spécialité très pointue à part. Les bandes fréquentielles, la technologie, le matériel, il est assez particulier. فما فرق كبير مع الجيني انفوترونيك. في الانفوترونيك وسي خالد فسرها بالكدا شفتوا شنو هما لي ديفيرونت اورينتاسيون دو سيستيم وينجم حتى يخدم في التليكوم معناتها العكس. يعني كلكان اللي يمشي يعمل التليكوم ما ينجمش يرجع يخدم معناتها دون لي سيستيم هارد بوسي اللي يحكي عليهم سي خالد النوري. دونك التليكوم راهو سي تري بارتيكولير والانفوترونيك راهي ما عندها حتى عندها علاقه معناتها في certains modules لكن ما عندهاش معناتها beaucoup de points en commun مع التليكوم. يقعد التليكوم c'est un domaine qui est particulier في les applications نتاعو في les technologies نتاعو في الهارد نتاعو في السوفت نتاعو. و je pense que l'ingénieur en infotronique وقول لي خالد كان يغلط معناتها هو بيدو ينجم يخدم في les systèmes télécom. فوالا بالضبط سي تو افي نورمال السيستم الاسبري نتاعو. اوكي بالله السؤال شنو السؤال؟ فما السؤال الثاني لازم نجاوب عليه نحب نعاودهم لي الزوز الاخرين. ايه قلت لك الاول الفيليير اللي فيهم دو سبيسياليتي انفوترونيك ميكاترونيك اسكو ينجم يعملوا كونفيزيون للاتيديون في الوقت وفي الخدمه نتاع لي ماتير حسب لي بروجي والستاج. السؤال الثاني اسكو الستاج في 3 زون تلوج عليهم وحدك ولا ليكول تعاونك باش تلقاهم؟
باهي خلينا نبدا لك من الثاني خاطر ساهل رابيدمون ونرجع لك الاول. راهو احنا في راهي ليكول نيكارتاج راهي عندها دي تراديسيون. راهو وقت اللي كانت نيكارتاج، وقت اللي كانت يو اس اي كول سوبر دي تكنولوجي دانفورماتيك، راهو عندنا دي تراديسيون. احنا راهو لي زانجينيور نتاعنا ولا كل لي ديبلومي نتاعنا نقول لكم معناها من شنو من 2005 فوالا من 2005 راهو كلهم اندستريال، كلهم اندستريال معناها مش معناها مش احنا ساعات يبدا عندنا اكسي تاع البي اف مع لي زاندستريال نقول لهم انا صحيح خذوه فهمتوا معناها ما ليكول ولا عندها اسم ولا عندها اكثر. دونك بالنسبه للبي اف ما عندهم بحول. قلت لك انا اعطيتك انا اكزومبل سي في الانفوترونيك قلت لك جماعه سوسيتي بعثت 15 بي اف افيك ريكروتمون افيك بار بروجي وتستنى في الفورماسيون اللي تتعمل فهمتوا معناها. في اسوء الحالات معناها نقول لك معناها الناس نقول لك راهو عندنا ماهناش هذا واحد ما عملش بي اف اندستريال سوف فما حاجه اللهم هو عنده اورينتاسيون يحب يكون دكتور يحب كذا وسي تابروش افيك لابوراتور دو ريشيرش يمشي هكا ما عندنا حتى اما في البي اف اون برانسيب ما يكمل العام ما يكمل الواحد الا ما يكون كل لي زانجينيور يسون باش ياخذوا البي اف نتاعهم في الاندستري. مع ان احنا نجموا لي زونسينيون نجموا نو بريبوز دي بي اف لكن هنا الاستراتيجيه نتاع ليكول نتاعنا هي ان الطالب لازم الانجينيور لازم يكون في الميليو اندستريال نتاعه لازم يكون البي اف نتاعها 100% اندستريال سوف كيلكو ريكومونداسيون كي معناها لورينتاسيون نتاع ليكول نتاعنا. معناها هذا البي اف ما عندناش حتى اشكال فيه لحد معناها تصور حتى مرينا بفتره صعيبه ياسر في حتى سنوات تاع الكوفيد وكذا ولكن كلهم عندهم ياخذوا البي اف. صحيح لازم يعملوا شويه ايفور باش يلقوا ولكن ما يكمل ما يجي الوقت نتاع البي اف والبريود نتاع شوا دو بي اف كان ما يكونوا الطلبه كل عندهم دو بي اف ويخدموا ارواحهم ومعناها هذا مشكله. بالله ثاني السؤال الاول اللي هو قلت لي فما كونفيسيون باش تقع ما بين الميكاترونيك سيستم فوترونيك راهم دو سبيسياليتي سلم ولاد معناها راهم دو سبيسياليتي ابار. مسيو اللي نتصوروا يقصد معناها خاطر معه الميكاترونيك كومبينيزون بينات معناها الالكترونيك والميكانيك والانفوترونيك علاش الشارج نتاع اوغير والشارج نتاع الخدمه نتصور هذايا في السونس هذايا الكيستيون نتاعو. لا ما عندهمش صحيح هم خاطر كما قالت هدى نذكر في الكلمه نتاعها الاخرى قالت لك راهو حتى لي ديبارتمون ما عادش عندنا فرق بين لي ديبارتمون لي تكنولوجي كل ولوا مع بعضهم ما تنجمش ما عادش تنجم تفصل بيناتهم فهمتني. دونك انت في الميكاترونيك هذه اور فيلوزوفي اخرى كيما في الانفوترونيك فما فيلوزوفي اخرى سي بيان كيما في دونك فما في تكنولوجي فماش تلقوا دواتير معينين نجم يكونوا في الميكاترونيك ينجم يكونوا في الانفوترونيك ينجم يكونوا في الانفورماتيك ينجم يكونوا في الانفورماتيك اندستريال في الجينيا فقط نجم تكون دي موديل بور لا فورماسيون كامله بور افوار خاطر فينالمون انجينيور مي ما امبوسيبل ما تخافوش ما فماش شوفوشمون ما فما حتى شيء فما كل سبيسياليتي عندها لي بلان دوتود نتاعها عندها لي زوبجيكتيف نتاعها عندها لورينتاسيون وما فماش صحيح هما في نفس الديبارتمون مي كل واحده والفيلوزوفي نتاعها فهمتني. حتى فما دي ماتير بحال بعضهم يتعاودوا حتى لي ماتير كيبدو حتى يكون لانتيتوني لي ماتير هو نفسه راهو لونسينيون لوريونت سيفون التانت نتاع الميكاترونيك. مثلا سيبوزون عندنا موديول اللي تعمل هكا اون سوريونت فير لابروش نتاع الميكاترونيك وقت الماتير نفسها اون سوريونت فير لابروش نتاع الانفوترونيك ولي زيليمون. لا ما فما تهنوا ما فماش حتى اشكال. بقاو لنا 4 مينوت وبقى
قطعنا اخر كيستيون باهي فما عليه همام يسال يا اخي سبيسياليتي كيفاش تختاروها معناها تختار شو ما لي كونديسيون باش تختار سبيسياليتي انا نتصور ناس دا يحكي معناها اسكو فما مثلا كونديسيون تاع الموين تحكم في السبيسياليتي نتصور هنا السبيسياليتي كيما لومباركي ولا الانرجيتيك اسمع هذه مدام هدى ممكن تجاوب احسن وبالكش اللي اكتيف على شنو اللي باش يقع في السنه وشنو اللي باش تعمل مدام هدى بتتر حبيت نضيف حاجه اخرانيه على اللي قالوا سنوري. تعدينا بعامين كوفيد احنا نسميو عامين معناتها السمستر اللي فات وسنه. انا سي ان تيموانياج معناتها اللي حضرت عليه كو سو سوا في لي ستاج ولا في لي بي اف او عندنا دي étudiants qui ont pu décrocher des stages البرا à distance. يعني فما معناتها des étudiants يحضروا en réunion toutes les semaines وساعات حتى باللي 2 fois par semaine مع un staff d'une start-up ولا d'une multinationale البرا وهما في تونس وعملوا ستاج نتاعهم ils l'ont validé ils ont développé وكل شيء. اليوم يعني سي خالد قال حاجه مهمه ياسر راهو l'ouverture c'est une ouverture internationale وكي نقول انترناسيونال تونس في وسطها معناتها ما عادش نحكي كان على لو بلان ناسيونال نحكي ناسيونال مي اكثر انترناسيونال. شو معناتها انترناسيونال؟ اليوم بالتيلي ترافاي اليوم بالتيلي ابرونتيساج اليوم بالتيلي كوموند والتيلي كونترول تو لو ترافاي ا ديستانس كل شيء ممكن. يعني حتى انك تعمل ستاج على ليترونجي وانت في تونس ممكن وهذا صار عمنا ولا صار السنه. On a beaucoup d'étudiants qui ont pu décrocher du travail, des jobs, des stages avec l'étranger tout en restant en Tunisie وبعد لقاو معناتها la possibilité باش يخرجوا ولا باش يقعدوا ils intègrent une filiale نتاع الملتي-ناسيونال اللي يخدموا فيها في تونس اكسترا. معناتها راهو صدقوني الخدمه موجوده ولي زوبورتونيتي موجودين برشا. نرجع جوست تري رابيدمون ذكرني تري رابيدمون في الكيستيون. Donc, شو ما les conditions باش t'intégrer une spécialité donnée, que ce soit l'embarqué, l'énergétique. Quels que soient les départements ou quelles que soient les spécialités. كيف ما انتم توا في صاير لكم في البريبا وكيما احنا صار علينا احنا كيف فما une question de score bien évidemment et de choix. معناتها l'étudiant يعمر les différents choix, premier, deuxième, troisième choix et selon les places disponibles et selon le classement نتاعو هو يصير الاختيار. ساعات احنا كي نشوفوا une tendance ماشيه في une spécialité on est capable باش نعدلوا معناتها de moduler. معناتها مثلا السنه اكثريه التلامذه طلبوا سبيسياليتي الفلانيه نحلوا فيها دو سيكسيون. إلا كان التلامذة مقسومين نحلوا سيكسيون منا وسيكسيون منا. راهو لو سكور est important et le choix est important. كيما قد c'est une question de place disponible, c'est une question de fiche de choix معناتها انك تعمر الشوا انت نتاعك و c'est une question de mérite aussi معناتها ديما le premier classé هو le premier servi. D'accord, merci. Généralement, vu à notre population, généralement, les élèves arrivent à avoir leur premier choix. D'accord, merci beaucoup Madame Houdé ou merci beaucoup Monsieur Nouri. Vous êtes à l'intervention نتاعكم وجespère انه صارت معناها clarification les questions نتاعكم. Et sinon بالنسبة للانفوترونيك نخليو معناها فيديو في الشات عملوها لينيكار توكس تفسر دو فيديو هما يفسروا أكثر الانفوترونيك بالنسبة للعباد اللي بالآخر. سينو باش يهبط ان انرجسترمون على الباج فيسبوك نتاعنا E3E لينيكارتاج يا اس تشابتر وعلى الباج فيسبوك نتاع لينيكارتاج وعلى اليوتيوب نتاع لينيكارتاج وعلى الشين يوتيوب نتاع اليا اس تشابتر. باهي سينو توا باش نتعداو للسبيسياليتي الثانيه اللي هي جيني دي سيستيم اندستريال اي لوجيستيك. وي فازي مسيو نوري. لا حبيت نقول لكم يعطيكم الصحة وشكرا على ليفور اللي عملتوه بور اورغانيزي
cette conférence. بارك الله فيكم أخت هدى. Ça fait plaisir أنا نسمعوك ونسمع صوتك ونشوفك بصحة جيدة. Pareillement, Khalid, يعطيك الصحة. والله. وأنا نعتذر سامحوني je vais quitter la conférence و je suis disponible à tout معنا حتى بار ايميل إذا كان فما اللي يسمعوا فينا وما خلصوش بعد نرجع لهم لي ريبونس لي كيستيون. وإن شاء الله نشوفوهم الكل في اللي كارتاج مرحبا بهم وكل اللي نجحوا يجوا بحذانا ونشوفوا كل الخير ان شاء الله. عايشك مسيو. ميرسي. خير. بالسلامة. بالسلامة. سينو فما أسماء قبل ما نتعداو للجزيل. أسماء قالت اللي عندنا الفوروم دونتربريز دو ليني كارتاج وين لي ستوديون ينجموا يتقابلوا مع لي اندستريال وينجموا يلقاو دي ستاج يصيروا فيه دي كونفيرونس زاده في اون تيماتيك معينه. آخر مرة عملنا على الانتليجنس ارتيفيسيال وان شاء الله معناها السنه زاده فما الفوروم دو ليني كارتاج. سينو كونسيرنون لاكريديتاسيون مدام كمون قالت اللي فما كوميتي كامل يخدم على لاكريديتاسيون فوالا وفما زاده لي فيزيت دونتربريز قلت لكم مدام كمون.